سلام البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله كاع راكم بخير. كي راكم مع هاد الامطار؟ كي راكم مع هاد الجو؟ والله النعمة الحمد لله. مرحبا بكم في قناتي، قناة بنت الحاج المغنويه. ما تنساونيش بالاشتراك و les j'aime. Voilà، بديت لكم هاد la vidéo بهاد الصوالحات اللي جابهم لي الزوج. راني معوله ندير شوية سفه لولدي باش يديها للجامع. الحمد لله راه حفظ الحزب، ربي يحفظه وربي يوفقه ان شاء الله، العقوبة ل60 حزب ان شاء الله يا ربي. وبغيت نشارككم الطريقة اللي ندير بها السفه. والله يا البنات غير كنت نعاني انا مع السفه، دائما عندي مشكلة مع السفه، يا تجيني معجنه يا تجيني ناشفة وحرشه. بصح بهاد الطريقة ملي بديت نتبع هاد الطريقة الحمد لله ناجحة، وطريقه يعني في الساعة توجد. الحاجة الاولى اللي نديرها هنايا نفرغ هنايا السفه تاعي، voilà على حسب الكمية اللي تبغي ديريها، وندير فيها الزيت. انا دائما نبغي نستعمل البركة، vraiment صادقة هاد la marque. ندير هنايا شوية زيت، يعني عينك ميزانك، خص الحبة كاع كيما نقولوا حنا السفه تاعنا تتيدم. Voilà، ونحكها بهاد الطريقة مليح مليح. Voilà، وهنايا تزيدي لها الماء هكا، عوميها بالماء بهاد الطريقة وتخليها على خاطرها تنشف، تخليها مليح تنشف مليح. وهنايا le temps اللي تنشف لي السفه تاعي قلت لهاد القبضة تاع النعناع قلت نقيها ونخليها à côté باش كي نحتاجها نجبرها واجدة. وهنايا من بعد ما نشفت السفه تاعي نمشي كيما هكا نفتتها بهذه الطريقة، نفتتها مليح. ومن بعد ما فتتها مليح نديرها تفور التفويره الاولى. وهنايا من بعد ما درت السفه تاعي تفور بديت نضرب طلام الطاقة، لازم surtout كي يكون الجو كيما كان يعجبني. Voilà، والعدس الثاني تاعي كان طاب طفيت عليه، وراني نستنى في السفه باش نعاود لها التفويره الزاوجه. Voilà البنات، وهنايا من بعد ما فورت السفه تاعي التفويره الاولى هنا راني غادي نعاود لها الزاوجه. هنايا ديريها في البسينه وديري لها شوية ما، وش هنايا ما تكثريش الماء parce que في الاول رانا كثرنا لها الماء. هنايا غير ترشيها رشات خفاف وديري الملح وتخليها تاني تنشف مليح. وهنايا من بعد ما نشفت السفه تاعي مليح كما راكم شوفوا البنات، والله ما تعجنت ما دارت لا les grumeaux لا والو، والله غير جات ما شاء الله. كي نشفت مليح هي نديرها تفور التفويره الزاوجه. انا هنايا غادي تشوفوني نخدم بهاد المغرفه تاع اللوح بزاف، خاطر vraiment ما نقدش للحمان. غادي تشوفوني يعني ساعدتني بزاف. انا ما نقدش هكا، انا حاجة مي تكون حامية ما نقدش نخدم بيديا، يعني مستحيل. بصح معليش هكا وقضيت الصالحة، والله غير جات ما شاء الله البنات. وهنايا من بعد ما فارت التفويره الزاوجه نديرها هنايا هكا ونزيد لها تاني غير شوية ما. انا هذه هي الطريقة تاعي لاني اللي معتمدتها في السفه، نزيد لها الماء بصح غير شوية ونخليها تنشف تاني مليح. من بعد عاد نديرها تفور تفويره الثالثة والتالية، ومن نقلعها direct ندهنها مليح، وهذه هي سهلة مهله. Voilà هنا البنات، ومين كملت السفه تاعي ودهنتها مليح، فوت درت لاتاي. وجدته. وفوت تاني زينتها، تزيين يبقى اختياري على حسب الذوق. يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله. وهنا يا البنات نكون وصلنا لنهاية الفيديو. سلام.